يا الله، أعوذ بالله من الشيطان الغوي اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على الزهراء وعلى آل الزهراء وعلى الآخر بثار الزهراء. السلام عليكم أخوتي وأخواتي الكرام المتابعين، وحياكم الله وبياكم أينما كنتم. للخلاص من الكحة والسعال، نحن في تغيير جو، فهذا يكون على شكل وباء منتشر، الكحة والسعال. هذه الفائدة إن شاء الله مجربة، وعن نفسي أنا أستخدمها شخصيا. أن يذهب صاحب الشأن إلى العطار، يأتي بكميات متساوية، مثل كف من الزعتر، وكف من حبة الحلوة، وكف من اليانسون. يجمع هذه المخاليط الثلاثة في خلطة واحدة، تمام، ويأخذ كمية معينة، يوضع في القدر من الماء ويغلى. بعد ما يصفى ويبرد هذا الماء، يؤخذ بالكوب 3 مرات باليوم، يفضل قبل الأكل بربع ساعة. كوب صباحا، كوب ظهرا، كوب مساء. يفضل أن تجعل مع الكوب شيء بسيط من تربة سيدي مولاي أبي عبد الله الحسين، تقرأ عليه 7 مرات الفاتحة، و7 مرات قل هو الله أحد، 3 مرات اليوم. أما للأطفال الذين دون ال5 سنوات، يفضل أن يأخذ أقل من القدح، أي نصف قدح أو ملاعق من الكبيرة. ويفضل عند أخذ هذه الأكواب الثلاثة أن يأتي بزيت السمسم. زيت السمسم متوفر إن شاء الله. يدهن منطقة الصدر قبل النوم باليوم مرة واحدة، قبل النوم يدهن ليلا قبل النوم. أما بالكبار يدهن في المرتين صباحا ومساء. يشهد الله، فهي من العلاجات المجربة والقاضية للكحة والسعال خلال أقل من 7 أيام. نسأل الله أن يمن عليكم بالصحة والعافية، آمين يا رب العالمين. هذا ولا تنسون والدي بخالص دعاءكم. أخوكم وخادمكم الشيخ أبو صادق الفاطمي، في أمان الله وحفظ رعايته. اللهم صل على محمد وآل محمد.